منسوب نهري دجلة والفرات عم ينزل بسرعة هائلة. وتم الكشف مؤخرا عن مدينة أثرية انحسر عنها المي حديثا، وتم اكتشاف قصور وآثار وأواني وكتابات مسمارية. فهل نحن عم نشهد تحقق إحدى أشهر وأهم العلامات المذكورة لآخر الزمان؟ وشو مدى ارتباط هي العلامة بغيرها من الأحداث، وتحديدا الأحداث اللي تعتبر من العلامات الكبرى لظهور الإمام المهدي؟ برحب فيكم بهالحلقة الجديدة من سلسلة مأدبة الرب. بداية بدي أعتذر عن تأخري بإعداد الحلقة اللي وعدتكم فيها بخصوص زوال إسرائيل من العهد القديم أو من التوراة. الموضوع عم ياخد معي وقت شوي أطول مما ينبغي، ولكن إن شاء الله يعني بنخلصه قريبا. من أسبوعين تم الكشف عن مدينة أثرية عمرها أكثر من 3400 سنة، كانت مغمورة بالكامل بالمياه اللي جفت حديثا بسبب الزيادة المفرطة في عمل السدود التركية، الشيء اللي أدى طبعا إلى يعني الجفاف القاسي والسريع اللي شهده العراق هالسنة. والمدينة الأثرية اللي كشف عنها هذا الجفاف تعود إلى مملكة اسمها مملكة ميتاني، وهي مملكة ملكت الأجزاء الشمالية من العراق لمدة 200 سنة من الألفية الثالثة قبل الميلاد. آه، الزمن اللي يعد بداية العصر الآشوري وبداية العصر البرونزي للحضارات العراقية والإنسانية عموما. المدينة بتحوي على قصور، أكبرها القصر الملكي اللي بيحتوي على غرف كثيرة وعدة طوابق، وبيوصل ارتفاع سوره ل6 أمتار. ولقوا كمان ألواح طينية بيوصل عددها لأكثر من 100 لوحة طينية عليها كتابات مسمارية. جاري العمل حاليا على ترجمة يعني ترجمة ما يمكن ترجمته من هي الكتابات. طبعا هذا الشيء يعني يعد كنز تراثي لا يقدر بثمن من الناحية المعنوية، عشان ما حدا يفسر كلامي بأي نوع من المبالغة. ولقوا كمان العديد من الأواني الفخارية اللي يجري استخراج ما فيها بعناية، يعني خشية من تدميرها أو إيذاء الهيكل الخارجي إلى. ولقوا فيها حتى الآن معادن متنوعة، ولكن بعد ما ورد شيء عن وجود ذهب. ولكن بظل هالشيء يعني ملفت جدا، ورح نعرف ليش. الاكتشاف هذا كان مفاجئ لعلماء الآثار الألمان اللي اجوا خصيصا لهالحدث إلى العراق، بينما منظمات الآثار التابعة لإقليم كردستان العراقي كانت بتعتبر إنه أو كانوا بيعتبروا إنه هن متوقعين وجود هيك آثار، وبيتوقعوا يلاقوا بعد أكثر، خصوصا بعد حالة الجفاف اللي وصل له نهر دجلة ونهر الفرات. طبعا نحن سبق وحكينا بالحلقات الأولى من السلسلة عن حديث يوشك الفرات أن يحسر عن جبل من ذهب أو عن كنز باللفظ الأصح، وقلنا أنه يقتتل عليه الناس ما بيعني أنه البشرية كلها، وبطبيعة الحال فيقتل من كل 10 9 أو من كل 9 7 على اختلاف الروايات. كمان ما بيعني أنه رح تفنى 9 أعشار البشرية على الكنز، ولكن رح يفنى 9 أعشار المقتتلين على هالكنز. طبعا وقلنا أنه هذا تفسير تهويلي، الناس فهمانته خطأ، ولكن لا شك أنه ضحايا هالمعركة رح يكونوا كتار. وقلنا كمان أنه الكنز نفسه ممكن يكون فعلا ذهب، وممكن يكون تعبير عن البترول، وأنا برجح هذا الرأي بصراحة. ممكن يكون تعبير الانحسار في الرواية دلالة بلاغية من النبي الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم إلى أوان وقوع هالمعركة. وخلينا نتأمل هاي الرواية المميزة.
تخرج معادن مختلفة، معدن منها قريب من الحجاز، يذهب إليه شرار الناس، يقال له فرعون. فبينما هم يعملون فيه إذ حسر عن الذهب، فأعجبهم معتمله إذ خسف به وبهم. الرواية عم تحكي عن معدن قريب من معادن الحجاز، وبتسميه فرعون. والبترول طبعا معدن، وهو المعدن الشهير للحجاز. وبعدين كلمة بترول بوزنها فعلول بكسر الفاء تحديدا ما إلها نظير من الكلمات العربية غير كلمة بلور أو فرعون. ولكن الرواية كونها عم تحكي عن معدن لو قالت اسمه بلور كانت صرفت الأذهان إلى شيء آخر كليا. وإذا منلاحظ قبل 3 أسابيع تقديريا أو أقل شوي، يعني تزامن جدا جدا دقيق مع حدث الاكتشاف هذا، حشدت تركيا قواتها على الشمال السوري، وعينا على المناطق الغنية بالبترول شرق الفرات، بحجة طبعا التنظيمات الكردية. هلا طبعا صحيح في تنظيمات كردية انفصالية وهي مشكلة، يعني دول الجوار كلها عم تعاني منها، ولكن الموضوع فعليا واقعيا يتعلق بالبترول، لأنه هاي التنظيمات صار لها سنين. ولكن هلأ في أزمة محروقات شديدة على مستوى العالم بسبب الحرب الروسية الأوكرانية. إذا كان يعني رئيس أمريكا عم يسافر من بلد نفطي لبلد نفطي آخر، والصهاينة عينهم على الغاز اللبناني رغبة بأنه يحطوا إيديهم عليه، والمقاومة متأهبة وممكن توقع حرب بأي لحظة، والدول المنتجة للبترول والغاز كلها بين خشية زيادة الإنتاج ورد الفعل الروسي، وبين خشية عدم زيادة الإنتاج ورد الفعل الأمريكي. فالعالم حاليا كله بحالة أزمة وبحالة ارتباك بسبب هالأزمة اللي تتعلق بالمحروقات تحديدا. فالتحرك التركي فعليا أسبابه الطمع بالبترول ولا شك، وملامح معركة قرقيسيا اللي حكينا عنها بعلامات ظهور الإمام المهدي عليه السلام صارت واضحة اليوم على الساحة. ولنكون واقعيين أكثر، قد ما يكونوا اكتشفوا ذهب أو لسه رح يكتشفوا، اليوم الحاجة الماسة هي للبترول والغاز، والأسعار غير مسبوقة الارتفاع. فإذا كانت معركة كنز الفرات هي معركة قرقيسيا، فانحسار الماء هو الدلالة على توقيت وقوع هي المعركة. معركة كنز الفرات تتعلق كمان بارتباط محتمل برواية تانية اللي هي رواية اقتتال أبناء الخلفاء. يقتتل عند كنزكم 3 كلهم ابن خليفة. طبعا الحديث سبق وذكرناه ببداية السلسلة، وقلنا إنه يحتمل يكون الخلفاء هدول 3 من نفس البلد، ويحتمل يكونوا كل واحد من بلد مختلف. وقلنا إنه لفظ عند كنزكم فسروها العلماء على رأيين: إما إنه كنز الفرات المذكور بهذا بحديث يعني انحسار الماء عن الفرات، أو إنه المقصود مكة أو البيت الحرام. وفي رواية يعني ولو إنها ضعيفة بتقول عند بيتكم أو عند بيتكم هذا، بمعنى البيت الحرام طبعا. ولكن بغض النظر عن يعني كون هي الرواية بتحكي عن كنز الفرات أو لا، بيظل هذا الحديث بحسب عموم الروايات مرتبط زمنيا أو على القليل قريب زمنيا من معركة كنز الفرات ومن معركة قرقيسيا كمان بطبيعة الحال. وبيظل مرتبط يقينا بحديث كمان حكينا عنه ببداية السلسلة، اللي هو الحديث اللي بيقول
وطاعون قبل ذلك وسيف قاطع بين العرب. وقلنا أنه متوقع يكون السنة الجاية، بمعنى هاي السنة اللي هلأ نحن صرنا فيها، ارتباطا يعني بانتهاء كورونا يعني ربط الحديث بين انتهاء كورونا أو انتهاء الوباء يعني المذكور الحديث، وبين مع المعركة اللي هي وصفها الحديث بالسيف القاطع بين العرب. وقلنا أنه هي المعركة كذلك قريبة زمنيا من ظهور الإمام المهدي، بدلالة بداية الحديث أمام القائم موتان، موت أبيض وموت أحمر، اللي هن طبعا الوباء والحرب. الأزمة السورية اللي بتسميها الروايات فتنة الشام، قلنا إنها ما بتنجلي إلا عن آية من آيات الله، اللي هي رشفة يهلك بها أكثر من 100,000. وهي الرشفة هي بمثابة دلالة على نهاية هالمرحلة ودخول البلد إلى مرحلة جديدة، اللي هي حرب قرقيسيا وظهور السفياني. ولكن في رواية تانية بتحكي عن دلالة أخرى غير موضوع الرشفة، بتدل كذلك على انتقال البلد لهالمرحلة الجديدة. الرواية بتقول تنجلي، يعني رواية طويلة ولكن تنجلي بمعنى فتنة الشام، حين تنجلي وقد أحصر الفرات عن جبل من ذهب فيقتل عليه من كل 9 7. هذا كمان بدل على أنه معركة كنز الفرات هي معركة قرقسيس. بتمنى ما كنت طولت عليكم اليوم، وإن شاء الله نستكمل موضوع نبوءة زوال إسرائيل من التوراة بالحلقة الجاية. انطرونا.